السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من دورة رياك جي اس للمبتدئين. في الدرس السابق كنا زدنا الانبوت ديالنا اللي هي هادي ولا لو شون ديال الريشيرش. ففي هذا الجزء هذا كنا غنشوفو كيفاش نريكوبيريو هاد القيمة اللي كندخلوها هنايا. باش نريكوبيري هاد القيمة هادي خصني ضروري من نشوف ليفينمون اللي كيوقع. فهنا ليفينمون اللي كيوقع هو يعني اون تشينج، يعني القيمة ديال الحقل كتبدل. فكل يعني حقل عنده يعني ليفينمون ديالو، كل يعني انبوت كيكون عندها ليفينمون. مثلا البوطون عندها اون كليك يعني كنكليكي عليها. كاين بزاف ديال ليفينمون هنا في لو شون. عنده اون تشينج يعني ملي كنبدلو القيمة ديالو. كاين اون ماوس اوفر، كاين اون ماوس انتر وهادي. المهم ملي كتحط الاخر هنا اون بلور ملي كتخرج يعني الكيرسور، ولا كتحط الكيرسور اون ماوس اوفر، اون ماوس انتر ملي كيدخل الماوس. فهادو كلهم دي زيفينمون ديال الجافا سكريبت. فإلا ما كنتيش كتعرف الجافا سكريبت شوف الدورة ديال المبتدئين. فغادي نجي لهنايا غنزيد واحد الميثود نسميها on input change. on input change دو بوان هكذا حتى هي يعني row function. فهاد on input change غادي تاخد واحد الايفنت اللي هو event change، اللي هو من القيمة ديال لا فالور ديال اللي هي من القيمة ديال لو شون كتغير. فهاد الايفنت هذا ممكن اننا نجيو لهنا نديرو console.log هكذا وندير ايفنت console.log وندير ايفنت console.log event. فدابا انا خصني كيفاش نريكوبيري، حيت لو شون عندي انا في هاد الكومبوننت، وانا الميثود درتها في الكومبوننت index.js. فخصني ضروري ما نصيفط الفونكسيون. فكيف شفنا هنا صيفطنا بروبريتي، فممكن انك تصيفط حتى الفونكسيون، تصيفطها لكومبوننت واحد اخر ويكزيكوتيها. فباش نصيفط الفونكسيون غادي ندير نسميها، نعطيها سميتها search، ونقولو شنو ايكالا this.on input change. فالسمية ديال الفونكسيون اللي زدتها هي هنايا on input change صيفطتها للسيرش بسمية search. فدابا إلا جينا لهنايا في السيرش، فأنا عندي هنايا يعني في الآخر في سميتو يعني في الانبوت كما قلنا كاين ليفينمون اللي هو اون تشينج. هاد ليفينمون اللي هو اون تشينج، هاد ليفينمون اون تشينج هذا فهو في الجافا سكريبت العادي كيكون اون تشينج هكذا، بينما في الرياكت كتكون هكذا اون تشينج. حتى اون كليك وهادي كتكون دائما الحرف الاول كيكون ماجيسكول. وفي الجافا سكريبت يعني في العادي باش كنكون كنخدم بالجافا سكريبت فكندير اون تشينج كيكون هكذا مينيسكول. فقلنا اون تشينج يعني من القيمة ديال الحقل غادي تغير. فكما قلنا دائما الاخر لي بروبريتي ولا اللي كنصيفط كيجيوني في بروبس. فغادي نجي لهنايا فقط غندير بروبس بوان سيرش اللي هي السمية ديال الميثود ولا ديال الفونكسيون اللي زدنا هنا اللي هاد السيرش هادي. فدابا إلا جينا ودرنا مثلا هنايا غادي نجيب هنايا الكيرسور ندير كلير بعدا باش يتحيد هادشي ميبقاش داك قوت لي زيرو اللي كانوا من قبل. فإلا جينا دابا للكونسول عندنا هنا دابا معندنا حتى شي حاجة. بروبرتي كلاس، فهادي هي ملي كتزيد يعني كلاس في شي حاجة كيعطيك هاد ليرور هادي كيقولك بأنك راك تزيد كلاس. فكما قلتلك الرياكت جي اس فهي ذكية بما يكفي أنها تعطيك الحل اللي تدير. فقالك ديد يومين كلاس نيم، يعني راك بغيتي دير كلاس نيم ودرتي في بلاصتها كلاس. فهنايا هاني داير انا هنا كلاس، فخصني ندير كلاس نيم. هما يعني هنايا ليرور اللي افيشالي قال لي راك غلطتي، راك درتي كلاس، ربما كنتي ناوي تكتب كلاس نيم وكتبتي بلاصتها كلاس. فدابا هو غادي يختفي داك الخطأ حيت حنا صلحناه. فدابا الا جيت انا لهنايا
كتبت مثلا الصمدي، فإلا جينا لهنايا فعطاني، يعني في كل مرة كنكتب كيافيشي لي هاد الآخر، كيافيشي لي يعني الإيفنت. فحنا دايرين هنايا كونسول بوان لوغ، درنا كونسول بوان لوغ إيفنت. فإلا جينا نشوفو الإيفنت ديالنا اللي هو هذا، فيه بزاف ديال لي ميثود كتشوف هنايا، وداخل هاد لي ميثود هادي كاين التارغيت. التارغيت فهنايا عندي نال، نجي لهنايا فما عقلتش فين كاين التارغيت بالضبط اللي فيها لا فالور. كنظن نمشي لكيت التارغيت هنايا، هنا مكاين والو arguments، فما عرفتش بالضبط فين كاينة. كنظن بأنني ما عرفتش فين هي هنا الانبوت، هذا الانبوت، ولكن التارغيت هنا فيها المال. anyway المهم باش ما نضيعوش الوقت، فإلا بغيت انا المهم نافيشي لا فالور غادي نجي غندير event بوان target target بوان value. فإلا بغيت انا نريكوبيري هاد لا فالور اللي دخلت انا في لو شون، فكنريكوبيريها ب event بوان target بوان value، فنعينو يتاكتواليزا. فدابا اي قيمة انا دخلتها هنايا فغندير لهاد الكونسول هادي كلير باش ميبقاوش داك متبقاش عندي عامرة هكذا كلير. فإلا جيت مثلا طبيت الصمادي، فلاحظ دابا كيفاش لا فالور غادي تافيشا اس ا صما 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 صا حتى الصمادي، يعني كل مرة كنكتب شي حاجة كتريكيبيرا لا فالور ديالها. فبهاد الطريقة حنايا باش غادي نديرو الريشيرش هنايا باش نريكيبيريو القيمة اللي كتساوي القيمة اللي كاينة هنايا. فغادي نتوقف هنايا ونشوفو في الجزء القادم فين غادي نديرو هادشي.